السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا العدد من سلسلة الجنسية الفرنسية للجزائريين والمغاربة والتوانسة المولودين قبل استقلال الجزائر وقبل تخلي فرنسا عن المحمية المغربية والتونسية، والعاملين واللي عملوا إبان تواجد الفرنسيين في أراضينا سواء في السلك المدني أو في السلك العسكري. طبعا قبل أن تتخلى فرنسا عن تونس، وقبل أن تتخلى عن المغرب، وقبل أن تتخلى عن الجزائر، كان هنالك نظام في طريقة تعاملها مع المواطنين آنذاك. ففي الجزائر كانت الجزائر تعتبر مقاطعة فرنسية، ومن يسكن فيها يعتبر فرنسي. في تونس والمغرب كانت تعتبرهما مقاطعتان تابعتان أو محميتان فرنسيتان، ولكن لم تكن تعتبرهم كفرنسيين لأنها محمية، تعتبر عبارة عن محمية. وتقسيم أو النظر في طريقة النظر إلى هذا السكان، إلى الجزائريين والتوانسة والمغاربة، كانت في الجزائر تنظر إليهم على أساس أنهم فرنسيين، وكانت تنظر إلى سكان تونس والمغرب على أنهم ينقسمون إلى قسمين، اللي هما التونسيين واللي هما الفرنسيين، أو المغاربة والفرنسيين. يعني المغاربة كانوا يعتبرون أجانب بالنسبة للفرنسيين، توانسة كانوا يعتبرون أجانب بالنسبة للفرنسيين، أما الجزائريين فكانوا يعتبرون فرنسيين. ولكن رغم أنهم كانوا يعتبرون فرنسيين إلا أن قانونهم كان منقسم إلى قسمين: السكان الأصليين وسكان الفرنسيين والأوروبيين والمندمجين في الثقافة الفرنسية. إذن هنا يبدأ لب الموضوع. تونسي كانت تقسمهم إلى قسمين، يقولوا لهم يعني في التحديد ولا التعريف تاعهم، يقول لك السوجي دو داي، سوجي دو داي. سوجي دو داي معناتها تونسي، ولا السوجي فرونسي معناتها سان فرونسي. هذو في تونس إذا كان عنده واحد أي بطاقة أو أي وثيقة مكتوب ولا محطوط فيها أن لو سوجي فرونسي معناتها فرنسي، وإذا كان محطوط سوجي دو داي معناتها تونسي، معناتها من السكان الأصليين. أما في الجزائر عكس ذلك. الجزائر الفرنسي كان يقال عليه فرنسي، والسكان الأصليين كان يقول لهم سوجي فرنسي. لماذا؟ لأنهم كانوا يعتبرهم من السكان الأصليين لي زانديجيان. إذن تقدروا تقولوا كانوا يعتبرهم من الطبقة على شكل نصف مواطن، هو مواطن فرنسي ولكن نصف مواطن بالنسبة للفرنسيين. إذن كانوا يقول لهم سوجي فرنسي. وفي المغرب كانوا يقولوا لهم لي فرنسي، يقول لهم لي فرنسي، والمغاربة سوجي دو سلطان، هما يقولوا سوجي دو سلطان. فوالا دونك حنا نقولوا سوجي دو سلطان، هي اللفظ الشعبي. سوجي دو سلطان معناتها مغربي. إذا لو كان نقارنوا بين المغرب وتونس والجزائر في هذه القضية، كي تقول سوجي دو داي ولا سوجي فرنسي، كي تقول سوجي فرنسي في تونس معناتها فرنسي، ولكن كي تقول سوجي فرنسي في الجزائر لا، عكس ما يطلق عليه في تونس، كانوا معناتها من السكان الأصليين. إذا فرنسا طبقت قانون مشترك وقانون المحلي، يعني قسمت الحالة المدنية في الجزائر إلى قسمين. القانون المشترك هم اللي استفدوا من الجنسية الفرنسية واندمجوا في الجنسية الفرنسية، وسأضع فيديو ونشرح أسباب الشيء هذا، نشرحه إن شاء الله في هذه السلسلة. وكاين اللي ما اندمجوش وبقاو محتفظين بالقانون الأساسي تاعهم اللي هما السكان الأصليين. في تونس أيضا نفس الشيء، يعني قانون المحلي والمشترك كان طبقاته فرنسا في تونس وطبقاته في المغرب. نقولوا مثلا ناخذ بعين الاعتبار القانون اللي صدر في 1864 لو 14 جويي 1865 اللي يهدر على لو سيناتوس كونسولت اللي كان هو الاصل في تقسيم السكان. لأن قانون دو 14 جويي 1865 سيناتوس كونسول هو الأصل، هو المبدأ في تقسيم السكان إلى قسمين: السكان الأصليين أو السكان الأجانب بالنسبة لفرنسا، والسكان الفرنسيين اللي هما القانون المشترك. إذن تقسيم
اللي قسمته فرنسا لازم تتشفوا على هذه النقطة، لأن هي الأساس. إذا كان فهمتوا هذا المبدأ فنقدروا نطرقوا إلى أمور أخرى. إذا فرنسا قسمت الجزائر تونس والمغرب إلى قسمين، سكانها اللي عايشين فيها إلى قسمين. كاينين الفرنسيين اللي يقول لهم لي فرونسي يستافدوا من القانون المشترك، وكاينين السكان الأصليين يستافدوا من القانون المحلي. وهذا القانون طبقته فرنسا في جميع المستعمرات، حتى الإفريقية طبقته نفس القانون مطبق في جميع المستعمرات. ثم يبقى السؤال، ما هي كما يقولوا صفة المواطن آنذاك؟ لأن فرنسا كانت في سياستها سياسة استعمارية، سياسة توسع، كانت تحب توسع، فكان للجيش نصيب كبير من أعداد وأفراد الجيش، وكانت تحتاج إلى استعمال سواء السكان الأصليين أو السكان اللي كانوا يستفدوا من القانون المشترك في مصالح الجيش، في فروع الجيش، سواء الجيش كما يقولوا البحري أو الجيش الجوي أو الجيش البري. كانت تحتاج، مما تضاعف عدد السكان اللي متواجدين على هذه الأراضي إلى أنه أصبح يمثل تقريبا نصف المدنيين. إذا عدد أفراد الجيش المتواجدين سواء في تونس ولا في الجزائر ولا في المغرب ولا في مستعمرات فرنسا كان عدد هائل، إلى درجة أنه يقدر ماهوش يساوي مع المدنيين، ولكن كان عدد هائل. إذا العدد الهائل، إلا أن فرنسا كانت لازم تخلق قاعدة لأجل هذا الجيش باه يكون جيش قوي ومتين، مما أدت إلى أيضا تقسيم سكان هذه الثلاث الدول إلى قسمين، المدنيين والعسكريين. إذا هذا هو التقسيم المعروف في أراضينا، وهذا هو الأساس. إذا عندنا السكان الأصليين، في الجزائر يطلق عليهم لسيجي فرونسي، وفي تونس يطلق عليهم سيجي دو داي، وفي المغرب يطلق عليهم سيجي دو سلطان. في الفرنسيين في الجزائر يطلق عليهم فرنسي، في تونس يطلق عليهم سوجي فرنسي، في المغرب يطلق عليهم سوجي فرنسي. الفرق هو عكس الجزائر تو سامبلومون. دونك باه ما تطيحوش في هذه المصطلحات القانونيه اللي كانت تستعملها فرنسا انذاك. وبعدها نروحوا للمواطن المتواجد على هذه الاراضي، ايضا كان ينقسم الى قسمين، العسكريين من جهة، والمتمثلين في الدرك الوطني، والمتمثلين في الجيش الارمي دو تير البحرية والجوية إلى غير ذلك، إلى قسمين. بقى السؤال، هل العسكريين يستافدوا الذوك؟ هنا لنطرح السؤال الأكثر أهمية، هل العسكريين يستافدوا من القانون المشترك أم لا يستفيدون من القانون المشترك؟ هل المدنيين يستافدوا من القانون المشترك أم لا يستفيد من القانون المشترك؟ طبعا بعد ما قبل ما نجاوب على هذا السؤال نطرح سؤال آخر والأكثر أهمية، ما هو الفرق بين الإنسان الذي يستفيد من القانون المشترك وبين الإنسان الذي يستفيد من القانون المحلي؟ الفرق هو بعد ما تخلت فرنسا على هذه الأراضي بكاملها اتخذت سياسة أخرى، وقالت من خلال مراسيمها سواء في تونس بعد الانسحاب من تونس، ولا في المغرب بعد الانسحاب من المغرب، ولا بعد استقلال الجزائر بصفة عامة. في الجزائر حددته بمرسوم 2 جويلية 1962، في المغرب من مرسوم آخر، وفي تونس بمرسوم آخر، ولكن كان نفس المرسوم، يعني كان ذلك المرسوم يؤدي إلى نتيجة واحدة فقط، تواريخ إصدارها وطريقة إصدارها. واش تقول؟ تقول أن كل من المعمورة ولا كل الدول التي استعمرتها فرنسا، حتى الدول الإفريقية نأكد لكم، تقول باللي اللي كان يستفيد من القانون المشترك فيحق له المطالبة بالجنسية الفرنسية ليه ولولاده والأحفاده على حسب معلوماتنا لمدة 5 أجيال، واللي كان يستافد من القانون المحلي لا يحق له ولا لأولاده ولا لأحفاده المطالبة بالجنسية الفرنسية، باستثناء الجزائريين. دارت لهم استثناء بعد استقلال الجزائر، قالت لك يا جزائريين اللي راكم مستافدين من القانون المحلي وحنا رانا كما نقولوا عطينا الاستقلال الجزائر، إذا كان حبيتوا تبقوا معنا كفرنسيين نعطيو لكم مدة 4 سنوات
ارواحوا ديروا لا ريكونيتيف. اللي دار لا ريكونيتيف نعترفوا به باللي بقى فرنسي، واللي ما حبش يدير لا ريكونيتيف فيعتبر من فاقدي الجنسيه الفرنسيه. دونك شكون اللي بقى محتفظ بالجنسيه الفرنسيه؟ بقاو اللي كانوا في القانون المشترك. اما القانون المحلي اللي دار لا ريكونيتيف او عنده الحق هو اولاده واحفاده بعد ان ما يكون هناك بعض الشروط طبعا اللي راح نتحدث فيها في هذه السلسله، واللي كان من القانون المشترك يمكن له المطالبه بدون اي اشكال. هذا يعني لب الموضوع والاساس في قضيه الجنسيه الفرنسيه للناس اللي كانوا زادوا او كانوا عايشين في الجزائر او تونس والمغرب قبل الاستقلال. بقى السؤال الاكثر اهميه، هل المدنيين بما ان الفرنسيين قسموا المعموره ولا قسموا هذه الدول الى قسمين في مواطنيها اللي هم الجيش ولا المنتمين الى الجيش لي ميليتير لي زونسيان ميليتير، والمدنيين من هم المستفيدين من القانون المشترك ومن هم المستفيدين من القانون المحلي؟ هل المدنيين مستفيدين ام لا؟ هل العسكريين مستفيدين ام لا؟ هذا السؤال ساجيب عليه في العدد القادم. تابعوا معي كل يوم الاثنين على الساعة 9 بحول الله، سأضيف معلومة في هذا الشأن ونوضحها أكثر توضيحا ونتمنى توصل للجميع. بالمناسبة سأقدم استشارات ابتداء من شهر سبتمبر في الجزائر، وذلك عبر 4 ولايات واللي هي وهران، الجزائر العاصمة، بجاية وقسنطينة. سأقوم بدورة كالعادة ونتمنى إن شاء الله نكون في المستوى. اللي حب ياخذ استشارة معايا ما عليه إلا التواصل بالأرقام المتواجدة أسفل هذا الفيديو وسيؤخذ له موعد لمقابلته شخصيا. تحية طيبة وإلى لقاء جديد إن شاء الله.